نصر على أمير المحترم جناب محمد بن حفظه الله والله يبارك خاطر خير الله ولا تحييكم وصالح الحمد لله الله السلام عليكم يا الله والله أنا مساء الله يا رب العالمين والصلاة والسلام جزاك الله النازية كسر والله روحية سبحان الله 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 المحبة المغرب الدين المحبة المغرب وين تقول يا الله طلعتك من الدين العاشق وليه الله أكبر بين الرسول يا الله في مصر الله عليه وسلم يا الله يا الله دنيا رزق يا الله آخرة الملك يا الله يا الله درجة يا الله مسلم محمد يا الله أركان مزال الدين الرسول يا الله يا الله كم روحي سبحان الله إذا تفهم أسماء الله يا الله سيد شهادة يا الله أنت الله مقبول بندك الله إذا دواركم من الله حق ركوب من الله أركان روحي سبحان الله يا الله مجاهدين أركان إذا دواركم يا الله تردسر دواركم من الله يا الله